جايز السلام عليكم. اليوم راح أنشد لكم يا حافظ القرآن، وإن شاء الله تعجبكم. لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب، أهم شيء السبسكرايب. يلا نبدأ. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، بالهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر ياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر ياسمين. فاشكروا الله على نعمائي دنيا وادي. إن شاء الله تعجبكم. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، أهم شيء السبسكرايب. باي.